وهنايا كما كتشوفوا الهيجان ديال البحر ديال شاطئ تايتي اللي معروف بعين دياب. كما كتشوفوا يعني هيجان ديال البحر طالع في الامواج ديالو. كان كاع ما يعني البحر هاج حتى البلاصه اللي كيكونوا الاغلبيه في الصيف يكونوا الناس جالسين. هي هذه كما كتشوفوا الامواج فين وصلات. ونطلبوا من الله سبحانه وتعالى السلامه والحيطه والحذر، يعني الناس اللي ما يقفوش جنب البحر في هذه الفتره اللي كيكون البحر هائج طالع الامواج ديالو. والله يرحمنا برحمته باذن الله. ونخليكم مع هذا الفيديو، هو راه خايده حتى من الجزء يعني حتى في المحمديه والسفينه ديال المحمديه اللي غتشوفوها من بعد. كما كتشوفوا هادو هما الهيجان البحر فين وصلت الامواج ديالو. فين كاين الانسان ديما ياخذ الحيطه والحذر، يعني البحر من الاغلبيه الناس اللي غيمشيو يصوروا ولا اي حاجه ما يوقفوش يبعدوا، يعني من الاحسن الانسان يبعد. نطلبهم ديما من الاخوان كلهم الانسان يبعد من كاع البلاص اللي كيكونوا فيها الامواج ديال البحر كيكون هائج، يتجنبوا في هذه الفتره.